ولا حاختم انا بما انه بعرف خلص الوقت، رح اختم بس بقول لجبران انا كثير بحبه، بيحكي عن الزواج، بيقول: ولدتما معا وتظلان معا حتى في سكون تذكارات الله، ومعا حين تبددكما أجنحة الموت البيضاء، إنما اتركا بينكما بعض فسحات لترقص فيها رياح السماوات. هاي هي الاتيكيت. حلو كثير. يعني شو فينا نقول من بعد الشيء اللي ختمتيه؟ ختامها مسك.